السلام عليكم متتبعين ديالي، نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. انتم كتشوفوا هذا الفيديو، فيديو جديد على القناة مباشرة من بيم، عروض وهميزات حصرية من بيم في الجديد في الاواني التركية. شنقول لكم البنات، لوينات وهميزات رائعين في منظمات الحمام، في منظمات المطبخ، في الاواني، وحتى في المواد التنظيفيه، وحتى في المواد الغذائية كاين تخفيضات وهميزات رائعة. فضلا منكم وليس امر الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد اول باول ان شاء الله. ما تنسوناش من لايكاتكم ومن تعاليقكم ومن partage الفيديو باش الكل يشوف الهميزات اللي كاينين عندنا. كيف كتشوفوا معايا، اول article غنبداو به هما هاد جوج ديال العلب اللي كيكونوا الثمن ديالهم 7 دراهم. كنقدروا نزوقوا بهم شلاضه اولا le flan او اي حاجة dessert. كيجيو في هاد اللوينات رائعين. وكنشوفوا هاد الزليف هذا اللي كيجيو ثلاثة ديال الاحجام، حتى هما اللوينات ديالهم رائعين وال qualité ديالهم خطيرة البنات. كيجي بهاد الخضيضر وكيجي بال rose وكيجي بال gris، يعني كاين الداير وكاين الموديل المربع. وهذا الحجم المتوسط البنات كيف كتشوفوا معايا، حتى هو بثلاثة ديال اللوينات، ثلاثة ديال اللوينات. حتى هو كيجي بهاد ال rose وكيجي بال gris وكيجي بالباج، اللي كيبقى الثمن ديالهم 7 ديال الدراهم. حتى هو فيه الداير وفيه الموديل المربع. انا شاركت معكم غير الداير لان ما شاء الله بيم عامر وما بغينا نحرجوا حتى شي واحد في التصوير. وغادي نشوفوا هاد العصاره اليدوية اللي حتى هي نفس ال qualité ونفس la couleur اللي جات بدوك الزليفات، فهاد الخضيضر وال rose وفي ال gris وفي الباج. كيبقى الثمن ديالهم 6 ديال الدراهم. صراحة البنات اللي ما بغاش تبرع المطبخ ديالها. وكنشوفوا هذا الغربال هذا اللي حتى هو بنفس ال qualité ونفس les couleurs ديالهم كاملين، كيبقى الثمن ديالو 20 ديال درهم، حتى هو في الباج وفي الخضيضر وفي ال gris. صراحة رائعين وعملي وحسن من الغربال اللي كيكون كبير. هادو كنحتاجوه في الحكة، في الحلويات وفي الكيك. وغادا نشوفوا هذا الحامل ديال الفرن ديال شي حاجة اللي هي سخونة باش كنهزو، كيبقى الثمن ديالو 10 ديال الدراهم. حتى هو فيه لوينات، صراحة اللون الاحمر كيحمق وكي attirer، يخليك انك تاخذهم بلا هواك. كيف كتشوفوا معايا على الشكل ديال العلبة ديال القليه. هنا les moules ديال السيليكون ديال الفران، نقدروا نستعملوا الفران، نقدروا نستعملوا اولا نديروه فيه في les glaces اولا ال flan. نقدروا نستعملوه يعني في الشلايط. استعمالات كثيره. في ال flan. ثلاثة ديال اللوينات، كيبقى ثلاثة ديال اللوينات، الاحمر وال gris الاحمر والكحل، الثمن ديالهم 30 درهم. وحتى هو كاين في كيف كتشوفوا، كنقول لكم راه اللون الاحمر رائعة وكيحمق، يعني يخليك تشري بلا ما تشعر. بصح. والثمن ملي رمزي، يعني 30 درهم. اللوينات ديالهم يعني كتخليكم متناول الجميع بلا ما تحسوا. وكاين حتى في الشكل الدائري. وكاين الشكل حتى في الشكل الدائري. كيف كتشوفوا معايا في الشكل الداير. كيف كيجي على هذا الشكل هذا يقدر البنات يدخل حتى في air fryer. حتى هو اللوينات. حتى هو نقدروا نديروا به، نشكلوا به 30 درهم. ديكورات الشلاضه في air fryer البنات. ندخلوه الفران، ال flan، كتشوفوا معايا. اي حاجه. الثمن ديالو حتى هو 30 درهم. الورق. وغنشوفوا معنا هاد les moules ديال les cupcakes، حتى هو وكاين هاد ال moule اللي كيبقى ب 20 درهم. حتى هو في اللوينات. جميع الالوان حتى هو بحالهم. 20 درهم. في الاحمر وفي الكحل وفي ال gris. حتى هو اللوينات ال gris والاحمر. 6 ديال البلاصة ديال ال cup. رائعين وعمليين، احسن من ديال الحديد. وغادي نشوفوا معنا المنظم ديال المطبخ ديال غسيل الاواني، ديال سائل غسيل الاواني، فين كيدار الصابون وفين كيدار ومن الجناب كاين جوج. اللي كيبقى الثمن ديالو 15 درهم. كيبقى شي حاجة اخرى، كتبقى الثمن 15 درهم. وبالكحل الابيض وفي الاسود. كيف كتشوف معايا على هذا الشكل هذا، فيه جوج ديال البلايص. هي عملية رائعه. الحلفه ديال المويعنات معنا والقرعه الوسط ديال السائل. وهنا ديال بيت الناس. ال poubelle ديال الحمام اولا ديال الثمن ديالها كيبقى 40 درهم، ديال بيت النعاس اللي كتبقى 40 درهم. هاد ال gris. كاينه غير في ال gris و4 لتر. كتهز حتى الوليدات. وما نساوش الوليدات الحمام ديالهم، حتى هو ب 40 درهم وجوج تلوينات. درهم. كاين ال gris الشيبي وفي ال rose. وغادي نشوفوا معنا هاد السلة ديال الملابس اللي كتجي بجوج الالوان، الكحل الثمن ديالها والباج، حتى هي الثمن ديالها 100 درهم. وفي الاسود. كبيرة البنات ما شاء الله. كيف كتشوفوا معايا. وكنشوفوا هاد العلب هادو اللي كيبقاو 7 دراهم على شكل lunch box مفرقه من الوسط، يعني عملية فيها وتحتاجها في اي حاجة تقدر تستعملها، في الزيتون، في صراحة حتى هي عملية. الجبن. وكاين هاد les boîtes الكبار كيتكونوا من ثلاثة ديال العلب، ثلاثة ديال les boîtes، الثمن ديالها 30 درهم. كيجي فيها حتى هي الالوان كثيرة والثمن ديالها 30 درهم في جميع الالوان. وغادي نشوفوا هاد القريعه ديال ايترو 700 اللي كتبقى 30 درهم. 30 درهم. كتشوفوا معايا ال design ديالها وشكل العصا رائع، وال design ديالها ما شاء الله. وحتى هاد السليله هادي ديال 45 درهم عملية، جوج ديال اللوينات كتطوى عملية في هاد اللون الخضيضر وفي ال gris في هاد الخضيضر، يعني ما تتشدش لينا مساحة في الحمام. هنا المنظم ديال وهذا المنظم هذا ديال الحمام حتى هو كيجي ثلاثة ديال اللوينات في الباج والابيض، كيبقى الثمن ديالو 15 درهم. كاين هذا الباج، كاين الابيض، كيف كتشوفوا جوج طبقات، كاين الاسود، يعني حتى هو عملي ورائع للحمام. الناس اللي ما تيبغيش يديروا الحديد ولا الالومنيوم، نفس ال qualité ديال هذوك الزلايف. وهنا هاد الزلايف اللي شاركت معكم قبل، هذا هو الحجم الكبير ديالهم، حتى هي كاينه في مربع او لا داير، الثمن ديالو 20 درهم، حتى هو في نفس الالوان. وحتى هاد الحكاكه حتى هي داروا لها نفس ال design، نفس الالوان ديالهم، 30 درهم اللي كتبقى 29 درهم، نفس اللوينات بحال الزلايف، حتى هي فيها نفس الالوان كيف كتشوفوا معايا. هاد الشكل هذا كتجي واقفة، داروها assortie مع les boîtes مع دوك وما نسيناش ال tapis ديال الحمام. بزاف ديال الحوايج عندهم حمام كيزلق اولا شي حاجة، اولا اللي بغى يحك رجيلاتو فيه اللي الحمام اللي كاينه هاد ال tapis هادي رائعة وزوينه، ما تخليش حتى هي الوين ديالها مزيان الحمام. وما نسيناش العيد الكبير، وما نساوش من عيد الاضحى حتى الشوايات كاينين موجودين، والشوايات حتى هو كاين شوايات، كاينه ما شاء الله كثروا فيهم اقبال كثير بزاف ديال الحوايج. وكاين هنا حتى فروماج حتى هو فيه تخفيضات. هاد ايدام محكوك معاه 500 sachet ديال 200 غرام، 200 غرام الصلصه البيضاء، ومعها sachet ديال الصلصه البيضاء كيبقى الثمن ديالهم 29 درهم، 29 درهم 90 فرانك. وهنا ما نساوش وحتى في مواد التنظيف كاين تخفيضات، وفي مواد معطر ديال الغسالة الملابس ديال الاواني، معطر ديال وسائل ديال معطر الملابس، سائل الاواني، وسائل الاواني، يعني وجميع الماركات كل حاجة والثمن ديالها يعني وفيهم حتى هما تخفيضات ناقصين فيهم شوية الثمن كيف كنقولوا، ماشي بزاف ولكن ناقصين واحد السنتيمات. هنا ريكوطه حتى هي فيها تخفيضات، وهاد ناقصين فيها شوية ديال الثمن. هاد الجبن هذا حتى هو ناقصين فيه الثمن ودايرين 50 غرام مجانا كي كتشوفوا معايا. كيف كتشوفوا كيبقى ب 15 درهم و90 فرانك، 15 درهم. كاين جميع الفروماج، كاين جميع الاجبان، جميع الماركات، جميع الشركات موجودين الحمد لله. الخير كاين اللي في الثمن باقي في الثمن ديالو، وكاين اللي زايد نقص من الثمن. هنا حبايبي كنقول لكم راه la vidéo ديالنا هنا حبايبي كنكون وصلنا نهاية la vidéo. نتمنى يا ربي ينال اعجابكم، فضلا وليس امر الاشتراك في القناة وفعلوا داك الجرس باش توصلكم كل جديد ان شاء الله، فضلا وليس امرا منكم. وما نساوش كيف كنقولوا الوليدات صحاب الباك الله ينجحهم يا ربي، الله يفرح الميمات كاملين ويفرح الوليدات كاملين بحول الله. كل ام نخليكم في رعاية الله وحفظه، دمتم سالمين إلى فيديو قادم إن شاء الله. دمتم سالمين إلى فيديو قادم إن شاء الله.